سأقرأ لكم كتاب عندما يقول الجسد لا للدكتور جابور ماتي. الفصل الأول: مثلث برمودا. ماري امرأة محلية في أوائل الأربعينات من عمرها، قصيرة القامة ورقيقة ومراعية. كانت مريضتي طيلة 8 سنوات إلى جانب زوجها وأطفالها الثلاثة. كان يلوح في ابتساماتها طيف من الخجل، شيء من استصغار الذات. كانت تضحك بسهولة، وعندما يشرق وجهها النضر يستحيل على المرء عدم الرد بالمثل. ما زال قلبي يدفأ وينقبض حزنا كلما تذكرت ماري. لم نتحدث أنا وماري كثيرا قبل أن تظهر أولى إشارات المرض الذي قدر أن يسلبها حياتها. بدت البداية بريئة للغاية، عدم اندمال جرح بحجم ثقب إبرة الخياطة في طرف إصبعها على مدى عدة أشهر. عزونا المشكلة إلى متلازمة رينود، حيث تضيق الشرايين الصغيرة التي تغذي الأصابع مما يحرم الأنسجة من الأكسجين. يزداد خطر الإصابة بالغرغرينة، وهو لسوء الحظ ما حدث لماري. وعلى الرغم من كثرة ترددها على المستشفى والتدخلات الجراحية العديدة، فإنها في غصون عام واحد كانت تتوسل من أجل الخضوع لعملية بتر تخلصها من الألم الخافق في إصبعها. بحلول الوقت الذي نالت فيه أمنيتها صار المرض متفشيا، وفشلت أقوى المسكنات في تهدئة ألمها المستمر. يمكن لمتلازمة رينود أن تحدث من تلقاء نفسها أو في أعقاب اضطرابات أخرى. المدخنون أكثر عرضة للإصابة من غيرهم، وكانت ماري مدخنة شرهة منذ سنوات مراهقتها. أملت أن يعود تدفق الدم الطبيعي إلى أصابعها إن هي أقلعت عن التدخين. وبعد العديد من الانتكاسات نجحت ماري أخيرا في الإقلاع، ولكن لسوء الحظ اتضح أن متلازمة رينود هي نذير لشيء أسوأ بكثير. فقد شخصت ماري بمرض تصلب الجلد، أحد أمراض المناعة الذاتية التي من بينها التهاب المفاصل الروماتويدي، والتهاب القولون التقرحي، والذئبة الحمامية الجهيزية، وحالات أخرى عديدة لا يدرك الأطباء في العادة أن أصلها هو المناعة الذاتية، مثل مرض السكري والتصلب المتعدد، وربما حتى مرض الزهايمر. المشترك بينهما جميعا هو هجوم يشنه جهاز المناعة على الجسم، مسببا تلفا في المفاصل أو النسيج الضام أو أي عضو تقريبا، سواء العين أو الأعصاب أو الجلد أو الأمعاء أو الكبد أو المخ. في حالة تصلب الجلد أو ما يسمى بالبشرة المتيبسة، يؤدي الاعتداء الانتحاري لجهاز المناعة إلى تصلب الجلد والمريء والقلب وأنسجة الرئتين وأعضاء أخرى. فما الذي يشعل فتيل تلك الحرب الأهلية داخل الجسد؟ تتحدث الكتب الطبية من وجهة نظر بيولوجية بحتة. في بعض الحالات الفردية تذكر السموم كعوامل مسببة، ولكن في الغالب يفترض أن الاستعداد الوراثي هو المسؤول الأول بالأساس. وتعكس مهنة الطب هذه العقلية الجسدية ضيقة النطاق. لم يخطر لأي من الاختصاصيين ولا لي أنا بصفتي طبيب أسرتها أن نأخذ في الاعتبار تجارب ماري الخاصة، وإلى أي مدى قد تكون ساهمت في مرضها. لم يظهر أي منا فضولا اتجاه حالتها النفسية قبل ظهور المرض، أو كيف أثر ذلك على مجراه ونتيجته النهائية. لقد عالجنا ببساطة كل عرض من أعراضها الجسدية متى ما أظهر نفسه: أدوية الالتهاب والألم، عمليات استئصال أنسجة الغرغرينة وتحسين تدفق الدم،
والعلاج الطبيعي لاستعادة القدرات الحركية. ذات يوم ومن دون مقدمات استجبت لهمس من الحدس يخبرني بأن ماري بحاجة إلى أذن مصغية، وطلبت منها تحديد موعد لمدة ساعة كي يتسنى لها إخباري شيئا عن نفسها وحياتها. عندما بدأت تتكلم كانت المفاجأة مذهلة، فمن وراء أسلوبها الوديع الخجول اختبأ مخزون هائل من المشاعر المكبوتة. تعرضت ماري لسوء المعاملة وهي طفلة، حيث تخلي عنها ونقلت من دار رعاية إلى أخرى. كانت تتذكر اختباءها في العلية وهي بنت السابعة، واحتضانها أخواتها الصغيرات بين ذراعيها، بينما كان أبواها بالتبني ثملين ولا يكفان عن الشجار والصراخ بالأسفل. قالت: كنت خائفة جدا طوال الوقت، ولكن لأني الأخت الكبرى تحتم علي حماية أخواتي، ولم يكن ثمة من يحميني. لم تفصح ماري عن هذه الصدمات النفسية من قبل، ولا حتى لزوجها منذ 20 عاما، فقد تعلمت ألا تكشف مشاعرها لأي شخص، بمن في ذلك نفسها. التعبير عن مشاعرها في طفولتها أو إظهار الضعف والتشكيك كان ليعرضها للخطر. كان أمانها يكمن في مراعاة مشاعر الآخرين وليس مشاعرها أبدا، وقد علقت في الدور الذي فرض عليها منذ كانت طفلة، ولم تدرك أن لها الحق هي الأخرى في أن يعتنى بها، أن ينصت إليها، أن يراها أحدهم جديرة بالاهتمام. وصفت ماري نفسها بأنها عاجزة عن قول لا، وأن مقاومتها تنهار أمام احتياجات الآخرين. ظل شغلها الشاغل زوجها وأطفالها الذين صاروا على مشارف الشباب، حتى بعد أن اشتدت خطورة مرضها. فهل كان تصلب الجلد هو طريقة جسدها في رفض هذا التفاني الجارف أخيرا؟ ربما كان جسدها يفعل ما عجز عقلها عن القيام به، التحرر من التوقع الطاغي الذي فرض في البداية على الطفلة، فكبرت لتفرضه هي على نفسها كبالغة، إيثار الآخرين على نفسها. أشرت إلى ذلك عندما كتبت عن ماري في مقالتي الطبية الأولى بصحيفة جلوب أند ميل عام 1993. قلت: إذا منعنا من تعلم قول لا، قد تضطر أجسادنا إلى قولها نيابة عنا في النهاية. واستشهدت ببعض المؤلفات الطبية التي تتناول الآثار السلبية للضغط النفسي في جهاز المناعة. بعض الأطباء يستنكرون فكرة أن أسلوب التكيف العاطفي لدى المرء يمكن أن يكون أحد العوامل المسببة لتصلب الجلد أو غيره من الأمراض المزمنة. أرسلت إحدى أطباء الروماتيزم بمستشفى كندي كبير رسالة لاذعة إلى محرر جلوب أند ميل، تدين فيها كلا من مقالي والصحيفة التي طبعته، واتهمتني فيها بأني عديم الخبرة وبأني لم أجري أي بحوث. لم يكن مفاجئا أن يرفض أحد الأطباء وجود علاقة بين الجسد والعقل، ذلك لأن الازدواجية فصل الشيء الواحد إلى شيئين تلون جميع معتقداتنا حول الصحة والمرض. نحاول فهم الجسد بمعزل عن العقل، نريد أن نصف البشر أصحاء كانوا أو مرضى، كما لو أنهم يعيشون بمعزل عن البيئة التي فيها يتطورون ويعملون ويلعبون وفيها يحبون ويموتون. إنها تحيزات مدمجة خفية لعقيدة الطب يتشربها معظم الأطباء في أثناء تدريبهم وينفذونها في عملهم. بعكس العديد من التخصصات الأخرى، لم يستوعب الطب بعد درسا مهما من نظرية أينشتاين للنسبية،
وهو أن حال المراقب تؤثر في الظاهرة قيد المراقبة وتؤثر في نتائجها. الافتراضات غير المفحوصة التي يعتنقها الباحث تحدد ما سيكتشفه وتقيده في الوقت ذاته، مثلما أشار هانز سيلي الباحث الكندي الرائد في ميدان الضغط النفسي، ففي كتابه ضغط الحياة يقول: معظم الناس لا يدركون تماما إلى أي مدى تعتمد روح البحث العلمي والدروس المستفادة منه على وجهات النظر الشخصية للمكتشفين في عصر يعتمد إلى حد كبير على العلم والعلماء. تستحق هذه النقطة اهتماما خاصا. في تلك الملاحظة الصادقة والكاشفة أفصح سيلي الذي هو طبيب بالأساس عن حقيقة لم يستوعبها حتى يومنا هذا بعد مضي ربع قرن من الزمان إلا قلة من الناس. كلما أتقن الطبيب تخصصه زادت معرفته عن جزء أو عضو معين من الجسم، وقل فهمه للإنسان الذي يسكن فيه هذا الجزء أو العضو. أجمع الأشخاص الذين تحاورت معهم من أجل هذا الكتاب على أنه لم يحدث قط أن دعاهم طبيب مختص أو طبيب أسرة إلى التطرق إلى المحتوى الشخصي الذاتي لحياتهم. في الواقع كان هؤلاء الأشخاص يستشعرون نفورا من هذا الموضوع في معظم تعاملاتهم مع مهنة الطب. وبعد حديثي مع زملاء المختصين عن هؤلاء المرضى أنفسهم وجدت أنه حتى بعد مرور سنوات عدة من علاج أحدهم قد يظل الطبيب في حالة جهل تام بشأن حياة المريض وتجاربه خارج حدود المرض الضيقة. في هذا الكتاب قررت الكتابة عن آثار الضغط النفسي في الصحة، ولا سيما الضغوط الخفية وليدة ما برمجنا عليه جميعا في بداية حياتنا. النمط العميق والخفي لدرجة أنه يبدو وكأنه جزء من ذواتنا الحقيقية. وعلى الرغم من أنني قدمت أكبر قدر من الأدلة العلمية المتاحة التي تبدو مفهومة للقارئ العادي، فإن قلب الكتاب على الأقل بالنسبة إلي هو القصص الفردية التي استطعت مشاركتها مع القراء. ويصادف أيضا أن تلك القصص قد تعد الأقل إقناعا في نظر أولئك الذين يرونها أدلة متناقلة. وحدة المفكر اللاضي هو الشخص المعارض للتكنولوجيا، هو من يسعه إنكار المنافع الهائلة التي تعود على الجنس البشري من التطبيق الدقيق للمناهج العلمية، ولكن لا يمكن إثبات جميع المعلومات الأساسية في المعمل أو بالتحليل الإحصائي. لا يمكن اختزال جميع جوانب المرض إلى حقائق أثبتتها تجارب عمياء وبأشد الأساليب العلمية صرامة. كتب إيفان إليتش في كتابه حدود الطب قائلا: ما يخبرنا به الطب عن التعافي والمعاناة والموت يعادل ما يخبرنا به التحليل الكيميائي عن القيمة الجمالية للفخار. إننا نحصر أنفسنا في عالم ضيق حقا إن استبعدنا من المعرفة المقبولة مساهمات التجربة الإنسانية وحكمة البشر. لقد فقدنا شيئا. في عام 1892 اشتبه الكندي ويليام أوسلر، وهو أحد أعظم الأطباء على مر العصور، في أن التهاب المفاصل الروماتويدي حالة مرتبطة بتصلب الجلد، وهو مرض ناجم عن الضغط النفسي. ورغم الأدلة العلمية الداعمة التي تراكمت على مدار 110 سنة منذ نشر أوسلر رسالته، فما زال طب الروماتيزم اليوم شبه رافض لتلك المعرفة. هذا هو ما آلت إليه مهنة الطب بفضل النهج العلمي الضيق. في نهوضنا بالعلم الحديث
ليكون الحكم الفيصل في معاناتنا، حرصنا أكثر مما ينبغي على التخلص من تجليات العصور السابقة. كما أشار عالم النفس الأمريكي روس باك، اعتاد الأطباء قبل ظهور التكنولوجيا الطبية الحديثة وعلم العقاقير الاعتماد على تأثير الدواء الوهمي، حيث كان عليهم أن يلهموا كل مريض بالثقة في قدرته الداخلية على الشفاء. ومن أجل نجاح العملية كان على الطبيب الإنصات إلى المريض وبناء علاقة معه، وكان عليه أيضا أن يثق في حدسه. تلك هي المناقب التي يبدو أننا فقدناها كأطباء عندما أصبحنا نعتمد بشكل شبه حصري على المعايير الموضوعية وطرق التشخيص القائمة على التكنولوجيا والعلاجات العلمية. لذلك لم يدهشني استنكار طبيبة الروماتيزم. ما فاجأني كان رسالة أخرى إلى المحرر بعد بضعة أيام من الأولى، رسالة داعمة هذه المرة من نويل هيرشفيلد، أستاذ الطب السريري بجامعة كاليجاري. كتب قائلا: لقد تطور علم المناعة العصبية النفسية إلى نقطة ظهر فيها دليل مقنع، دليل استنبطه علماء من مجالات عدة، يفيد بوجود علاقة وثيقة بين المخ وجهاز المناعة. لعل تركيبة المرء العاطفية واستجابته للضغط النفسي المستمر يلعبان دورا فعليا في العديد من الأمراض التي يعالجها الطب، وإن كان لا يعرف أصلها بعد. أمراض مثل تصلب الجلد، وأغلب الأمراض الروماتيزمية، والتهاب الأمعاء، والسكري، والتصلب المتعدد، وجحافل من الحالات الأخرى التي تواجه كل تخصص طبي. التجلي المدهش في هذه الرسالة كان وجود مجال جديد في الطب. ما هو علم المناعة العصبية النفسية؟ كما فهمت فإنه علم التفاعلات بين العقل والجسد، الوحدة التي لا تنفصم بين العواطف ووظائف الأعضاء في التطور البشري وطيلة حياة الإنسان في صحته ومرضه. هذا المصطلح المعقد إلى حد مخيف يعني ببساطة المجال الذي يبحث الطرق التي تتفاعل فيها النفس، العقل ومحتواه من العواطف مع الجهاز العصبي، وكيف يشكل كلاهما بدوره رابطا أساسيا مع دفاعاتنا المناعية. أطلق البعض على هذا المجال الجديد اسم علم المناعة العصبية النفسية الهرمونية، وذلك للإشارة إلى أن جهاز الغدد الصماء أو الهرمونات هو أيضا جزء من نظام استجابة الجسم كله. تظهر البحوث الجديدة الطريقة التي تعمل بها هذه الروابط بالضبط وصولا إلى المستوى الخلوي. إننا نكتشف اليوم الأساس العلمي لشيء طالما عرفناه في الماضي ثم نسيناه، وكم كانت خسارتنا فادحة. أدرك الكثير من الأطباء على مر السنين أن العواطف تلعب دورا قويا في التسبب في المرض أو استعادة الصحة. أجروا بحوثا وألفوا كتبا وتحدوا الإيديولوجية الطبية السائدة، لكن أفكارهم واستكشافاتهم وتجلياتهم اختفت مرة تلو مرة في شيء أشبه بمثلث برمودا طبي. لقد غاب مفهوم وحدة العقل والجسد الذي خلصت إليه أجيال سابقة من الأطباء والعلماء من دون أثر، كأنه لم يشهد ضوء النهار قط. صرحت إحدى المقالات الافتتاحية في عدد أغسطس من مجلة نيو إنجلاند الطبية عام 1985 وبكل ثقة واعتداد أنه قد آن الأوان أن نعترف بأن الاعتقاد بأن المرض انعكاس مباشر لحالتنا النفسية هو إلى حد بعيد خرافة.
لم تعد تصريحات كهذه مشروعة، فقد اعترف بعلم المناعة العصبية النفسية الذي ذكره دكتور هيرشفيلد في خطابه إلى صحيفة جلوب أند ميل، حتى وإن لم تنفذ تجلياته بعد إلى عالم الممارسات الطبية. تكفي زيارة خاطفة إلى المكتبات الطبية أو المواقع الإلكترونية لاكتشاف الموجة العاتية من الأوراق البحثية والمقالات والكتب الدراسية التي تتناول تلك المعرفة الجديدة. كما وصلت المعلومة إلى كثير من العامة عن طريق الكتب والمجلات الشهيرة. الناس العاديون متقدمون على المتخصصين من نواح عدة، إنهم ليسوا مقيدين بالأساليب القديمة، لذلك لا يجدون مشكلة في تقبل فكرة أن الإنسان لا ينقسم بهذه السهولة، وأن الكائن البشري المدهش هو أكثر من مجرد مجموع أجزائه. لا يعمل جهازنا المناعي بمعزل عن تجاربنا اليومية. على سبيل المثال، وجد أن الدفاعات المناعية التي تنشط عادة لدى الشباب الأصحاء تخمد لدى طلاب الطب تحت ضغط الامتحانات النهائية، وكلما اشتدت الوحدة التي يشعر بها الطلاب ازداد تأثر جهازهم المناعي بالسلب، ومن ثم صحتهم وسلامتهم في المستقبل. وقد ارتبط شعور الوحدة لدى مجموعة من المرضى النفسيين بنقص مشابه في النشاط المناعي. لذلك حتى وإن افترضنا عدم وجود أدلة بحثية أخرى، على الرغم من وجود الكثير، فالمرء لا يسعه إلا أن يتفكر في الآثار طويلة المدى التي قد يسببها الضغط المزمن. الضغط المصاحب للامتحانات واضح وقصير المدى، لكن العديد من الناس يقضون حياتهم بأكملها من غير قصد، كما لو أنهم تحت أنظار ممتحن عنيف ومتصيد للأخطاء عليهم إرضاؤه بأي ثمن. أغلبنا يعيش إما وحيدا وإما في علاقة غير مرضية عاطفيا، لا تعترف باحتياجاته العميقة ولا تحترمها. إن العزلة والضغط يؤثران في العديد ممن يظنون أن حياتهم مقبولة إلى حد كبير. كيف يتحول الضغط النفسي إلى مرض؟ الضغط النفسي هو سلسلة معقدة من الاستجابات الجسدية والبيوكيميائية للمنبهات العاطفية القوية. من الناحية الفسيولوجية، فإن العواطف في حد ذاتها عبارة عن إفرازات كهربائية وكيميائية وهرمونية للجهاز العصبي. تؤثر العواطف وتتأثر بنشاط أعضائنا الرئيسية وسلامة دفاعاتنا المناعية، وتأثير العديد من المواد البيولوجية المتدفقة التي تساعد في ضبط الحالة الجسدية. عندما تقمع العواطف كما فعلت ماري في طفولتها سعيا للأمان، يعطل هذا الكبح دفاعات الجسم ضد المرض. ذلك لأن القمع، أي فصل العواطف عن الوعي ونفيها في عالم اللاواعي، يربك دفاعاتنا الفسيولوجية ويشوشها، بحيث تنحرف عن مسارها الصحيح عند بعض الناس وتصبح مدمرة للصحة لا حامية لها. خلال السنوات السبع التي عملت فيها طبيبا بوحدة الرعاية التلطيفية في مستشفى فانكوفر، التقيت بالعديد من المرضى المصابين بأمراض مزمنة ممن يشبه تاريخهم العاطفي تاريخ ماري. ظهرت ديناميكيات وأساليب تكيف مشابهة في المرضى الذين جاءوا إلينا للتخفف من آلام السرطان أو الأمراض العصبية الانتكاسية، مثل التصلب الجانبي الضموري بين قوسين، الذي يعرف أيضا في أمريكا الشمالية باسم متلازمة لوجي هيرج، بعد أن توفي بها
لاعب البيسبول الأمريكي العظيم، ويعرف في بريطانيا باسم داء العصبون الحركي. في عيادتي الخاصة لاحظت الأنماط نفسها لدى مرضى التصلب المتعدد والتهابات الأمعاء، مثل التهاب القولون التقرحي وداء كورون ومتلازمة الإعياء المزمن واضطرابات المناعة الذاتية والفيبروميالجيا والصداع النصفي واضطرابات الجلد وبطانة الرحم المهاجرة والعديد من الحالات الأخرى. لم يتعلم أي من مرضاي المصابين بأمراض خطيرة قول لا في جوانب مهمة من حياتهم، حتى إن بدت شخصيات وظروف بعضهم مختلفة تماما عن ماري ظاهريا، فإن القمع العاطفي الكامن كان حاضرا باستمرار. أحد مرضاي الميؤوس من شفائهم كان رجلا في منتصف العمر، رئيسا تنفيذيا لشركة تروج لغضروف سمك القرش على أنه علاج للسرطان. بحلول الوقت الذي أدخل فيه إلى وحدتنا، كان السرطان الذي شخص به مؤخرا قد انتشر في جميع أنحاء جسده. ظل يأكل غضروف سمك القرش حتى يوم وفاته تقريبا، لكن ذلك لم يكن بسبب إيمانه بقدراته الشفائية. كانت رائحته كريهة نتنة لدرجة أن المرء ليلاحظها من مسافة بعيدة، ولم يسعني إلا تخيل مذاقه. أخبرني قائلا: أنا أكرهه، لكن شريكي في العمل سيصاب بخيبة أمل كبيرة إذا توقفت عن أكله. إنها مسألة حساسة أن تطرح احتمالية أن الطريقة التي يتكيف بها الناس لعيش الحياة قد تساهم في مرضهم، فالعلاقة بين السلوك والمرض اللاحق تكون واضحة في حالة التدخين وسرطان الرئة مثلا، إلا لرواد صناعة التبغ على الأرجح. لكن يصعب إثبات هذه الصلة عندما يتعلق الأمر بالعواطف وظهور التصلب المتعدد أو سرطان الثدي أو التهاب المفاصل. فبعد أن تصاب المريضة بالمرض، تجد فوق ذلك من يشعرها بأنها ملامة على كونها الشخص الذي هي عليه. لماذا تؤلف هذا الكتاب؟ هكذا سألني أستاذ جامعي يبلغ من العمر 52 عاما ويتعالج من سرطان الثدي. قال لي بصوت يملأه الغضب: لقد أصبت بالسرطان بسبب جيناتي وليس بسبب أي شيء فعلته. جاء في المقالة الافتتاحية لعام 1985 بمجلة نيو إنجلاند الطبية: النظر إلى المرض والموت كإخفاقات شخصية هو شكل بغيض من أشكال إلقاء اللوم على الضحية. ففي الوقت الذي ينوء فيه المريض بعبء المرض، لا ينبغي لأحد أن يثقل كاهله ويجبره على تقبل كونه مسؤولا عما أصابه. سنعود إلى هذه المسألة الشائكة حول اللوم المفترض. هنا سأشير فقط إلى أن اللوم والإخفاق ليس قضيتنا. مثل هذه المصطلحات تحجب الصورة ليس إلا، وكما سنرى فإن إلقاء اللوم على المتألم بصرف النظر عن كونه قاسيا من الناحية الأخلاقية لا أساس له مطلقا من وجهة النظر العلمية. تخلط مقالة نيو إنجلاند الطبية بين اللوم والمسؤولية، ففي حين أننا جميعا نخشى اللوم، فإننا جميعا نرغب في أن نكون أكثر مسؤولية، أي أن نقدر على الاستجابة بوعي لظروف حياتنا بدلا من مجرد التكيف. كل منا يريد أن يكون صاحب السلطة في حياته، المسؤول، القادر على اتخاذ قرارات سليمة فيما يؤثر فيه. لا توجد مسؤولية حقيقية من دون وعي. أحد مواطن الضعف في النهج الطبي الغربي
هو أننا جعلنا الطبيب صاحب السلطة الوحيدة، ولا يتعدى المريض في الغالب كونه متلقيا للعلاج أو الدواء. لقد سلب الناس فرصتهم في أن يكونوا مسؤولين حقا. لا يمكن لأحد منا أن يلام على ابتلاء بالمرض أو الموت، فقد نبتلى جميعا في أي وقت، ولكن كلما تعلمنا المزيد عن أنفسنا قل خطر أن ينتهي بنا الحال ضحايا سلبيين. لا بد من رؤية روابط العقل والجسد، ليس فقط لفهم المرض بل أيضا لفهم الصحة. كتب دكتور روبرت ماندر أستاذ الطب النفسي بجامعة تورونتو عن تفاعل العقل والجسد في المرض، وقال لي في أحد لقاءاتنا إن محاولة فهم مسألة الضغط النفسي وحلها قد تؤدي إلى حياة صحية أكثر مما لو تجاهلنا المسألة. في رحلة التعافي يمكن لكل معلومة وكل شذرة من الحقيقة أن تلعب دورا حاسما إن كان ثمة رابط بين العواطف ووظائف الأعضاء، فإن عدم إعلام الناس بذلك سيحرمهم من أداة قوية. وهنا نواجه قصور اللغة، فحتى الحديث عن الروابط بين العقل والجسد يوحي ضمنا أن ثمة كيانين منفصلين مرتبطين ببعضهما بطريقة ما، لكن لا وجود لمثل هذا الانقسام في الحياة. لا وجود لجسد من دون عقل، لا وجود لعقل من دون جسد. لقد ابتكرت كلمة mind body للتعبير عن الوضع الحق للأشياء. حتى في الغرب لا تعد معضلة العقل والجسد جديدة تماما، ففي إحدى محاورات أفلاطون يقتبس سقراط استنكار أحد الأطباء الإغريق في تراقيا لزملائه قائلا: لهذا السبب لم يكتشف بعد أطباء هيلاس علاج العديد من الأمراض. إنهم غافلون عن الصورة الكبرى. إن أطباء العصر يرتكبون خطأ جسيما في علاجهم لجسم الإنسان، وذلك بفصلهم العقل عن الجسد. لا يمكنك فصل العقل عن الجسد كما قال سقراط منذ ما يقرب من 2000 سنة ونصف قبل ظهور علم المناعة العصبية النفسية الهرمونية. لم يكن تأليفي كتاب عندما يقول الجسد لا مجرد تأكيد لبعض الأفكار التي ذكرتها لأول مرة في مقالتي حول تصلب الجلد الذي أصاب ماري، فقد تعلمت الكثير وصرت أقدر بشدة عمل مئات الأطباء وعلماء النفس والباحثين الذين رسموا خارطة العقل والجسد لأول مرة. لكن العمل على هذا الكتاب كان أيضا استكشافا داخليا للطرق التي قمعت بها أنا الآخر عواطفي الشخصية. لقد تعين علي خوض هذه الرحلة الاستكشافية من أجل الإجابة عن سؤال طرحه علي أحد الاستشاريين بمعهد كولومبيا البريطانية للسرطان، حيث ذهبت لبحث دور القمع العاطفي في السرطان، وحيث بدا أن ثمة إنكارا أوتوماتيكيا لدى مرضى الأورام الخبيثة للألم النفسي أو الجسدي وللمشاعر المزعجة مثل الغضب أو الحزن أو الرفض. سألني الاستشاري: ولكن ما علاقتك الشخصية بالمسألة؟ ما الذي يجذبك إلى هذا الموضوع بالذات؟ عاد بي السؤال إلى ذكرى حدثت منذ 7 أعوام. في إحدى الأمسيات ذهبت لرؤية أمي البالغة 76 عاما في دار رعاية المسنين الذي كانت تقيم فيه. كانت تعاني ضمورا عضليا مستفحلا، وهو مرض وراثي يصيب العضلات يجري في دماء عائلتنا. ولأنها كانت عاجزة عن مجرد الجلوس من دون مساعدة،
لم يعد بوسعها العيش في المنزل، زارها أبناؤها الثلاثة وعائلتهم بانتظام حتى يوم وفاتها، التي حدثت تحديدا وقت بداية تأليف هذا الكتاب. سرت بعرج طفيف في رواق دار الرعاية. كنت قد خضعت في ذلك الصباح لعملية جراحية بسبب تمزق غضروفي في الركبة، حدث نتيجة تجاهلي لما كان يقوله لي جسدي بلغة الألم كلما ركضت على الأسمنت. فتحت باب غرفة والدتي، وإذا بي أتوجه تلقائيا إلى فراشها بخطوات سريعة طبيعية غير عابئة بالألم لتحيتها. الدافع لإخفاء العرج لم يأتي عن وعي، وانجرافي وراء الدافع حدث قبل حتى أن أدرك. ثم في وقت لاحق تساءلت عما ساقني بالضبط إلى هذا التصرف غير ضروري لأن والدتي كانت لتتقبل بهدوء أن ابنها البالغ 51 عاما يعاني بسبب ساق عرجاء بعد مرور 12 ساعة فقط من خضوعه للجراحة فيها. إذن ما الذي حدث؟ كان دافعي التلقائي لحماية أمي من رؤية ألمي حتى في تلك الحالة غير الضارة هو رد فعل متجذر بعمق ولا علاقة له بالاحتياجات الراهنة لأي منا. ذلك القمع كان ذكرى استحضار لديناميكية جرى حفرها في عقل النامي قبل أن أقدر حتى على إدراكها. أنا أحد الأطفال الناجين من الإبادة الجماعية النازية، حيث عشت معظم السنة الأولى من عمري في بودابست تحت الاحتلال النازي. قتل جدي وجدتي من أمي في أوشفيتز عندما كان عمري 5 أشهر، ورحلت خالتي أيضا ولم يسمع عنها أحد. وكان والدي في كتيبة عمل قسري لخدمة الجيوش الألمانية والمجرية. نجوت أنا وأمي بأعجوبة من الأشهر التي قضيناها بالحي اليهودي في بودابست. اضطرت إلى أن تفارقني لبضعة أسابيع، حيث كان ذلك سبيلها الوحيد لإنقاذي من موت مؤكد بسبب الجوع أو المرض. لا يحتاج المرء إلى خيال واسع ليفهم أن أمي في حالتها النفسية تلك وتحت الضغوط غير الآدمية التي كانت تواجهها يوميا، نادرا ما استطاعت منح الابتسامات الرقيقة والاهتمام الكامل الذي يحتاج إليه الرضيع النامي لغرس إحساس بالأمان والحب غير المشروط في عقله. أخبرتني والدتي في الواقع بأنها مرت بأيام وصل بها اليأس إلى منتهاه، حتى إن واجب رعايتي كان هو دافعها الوحيد للنهوض من الفراش. تعلمت مبكرا أن علي أن أبذل جهدا لنيل الاهتمام ولا أثقل على والدتي قدر الإمكان، وأن الأسلم هو أن أقمع قلقي وألمي. في التفاعلات الصحية بين الأم ورضيعها تكون الأم قادرة على رعاية الرضيع دون أن يبذل جهدا من أي نوع مقابل ما يتلقاه. لم تستطع أمي توفير تلك الرعاية غير المشروطة لي، ونظرا إلى أنها ليست قديسة أو معصومة من الخطأ، فالأرجح أنها لم تكن لتنجح كليا في ذلك حتى من دون الأهوال التي عانتها عائلتنا. وفي ظل هذه الظروف أصبحت حاميا لوالدتي، أحميها في المقام الأول من الوعي بألمي. ما بدأ كتأقلم دفاعي تلقائي للرضيع سرعان ما تجمد ليصبح نمط شخصية ثابتا، حتى إنه لم يزل يسوقني بعد 51 عاما إلى إخفائي حتى أدنى مشاق الجسدية عن أمي. لم أخطط لمشروع عندما يقول الجسد لا
ليكون هكذا. أردت له أن يكون رحلة فكرية لاستكشاف نظرية شائقة من شأنها أن تساعد في تفسير صحة الإنسان ومرضه. كان دربًا سلكه آخرون قبلي، ولكن هناك دائمًا المزيد لاستكشافه. لكن السؤال الذي طرحه علي الاستشاري هو ما دفعني إلى مواجهة مسألة القمع العاطفي في حياتي الشخصية. أدركت أن عرجي الخفي كان مجرد مثال واحد بسيط. لذلك خلال تأليفي هذا الكتاب لم أصف فقط ما تعلمته من الآخرين أو من المراجع الطبية، ولكن أيضا ما شهدته في نفسي. تؤثر ديناميكيات القمع فينا جميعا. كلنا ينكر ذاته أو يخونها بدرجة أو بأخرى، وبطرق هو في الغالب ليس واعيا لها، مثلما لم أكن واعيا حينما اتخذت القرار بإخفاء عرجي. عندما يتعلق الأمر بالصحة أو المرض تصبح المسألة مسألة درجات، ومسألة وجود أو غياب عوامل أخرى مثل الوراثة والمخاطر البيئية التي تهيئ أيضا للإصابة بالأمراض. لذلك في إثبات أن القمع هو سبب رئيسي للضغط النفسي ومساهم كبير في المرض، لا أشهر أصابع الاتهام في وجه الآخرين لجلبهم المرض على أنفسهم. هدفي من هذا الكتاب إنما هو تعزيز التعلم والتعافي، وليس مضاعفة حاصل اللوم والخزي، فثقافاتنا زاخرة بكليهما. ربما أكون حساسا أكثر من اللزوم تجاه مسألة اللوم، ولكن هكذا يشعر معظم الناس على أي حال. أما الخزي فهو أنكى العواطف السلبية، شعور سنفعل أي شيء تقريبا لتحاشيه، ولكن لسوء الحظ خوفنا الدائم من الخزي يعوق قدرتنا على رؤية الواقع. رغم الجهود الجبارة التي بذلها العديد من الأطباء، توفيت ماري بمستشفى فانكوفر بعد 8 سنوات من تشخيصها، متأثرة بمضاعفات تصلب الجلد. ظلت محتفظة بابتسامتها الرقيقة حتى النهاية رغم ضعف قلبها وصعوبة تنفسها. كانت تطلب مني بين الحين والآخر تحديد مواعيد لزيارات طويلة خاصة، حتى في المستشفى خلال أيامها الأخيرة لم تكن تريد سوى الدردشة حول الأمور الجادة والتافهة على السواء. قالت لي ذات مرة: لم ينصت لي أحد قط سواك. تساءلت أحيانا كيف كانت حياة ماري لتتغير لو أنها وجدت من يسمعها ويراها ويفهمها عندما كانت طفلة صغيرة تتعرض لسوء المعاملة والخوف وتشعر بالمسؤولية اتجاه أخواتها الصغيرات. ربما لو كان أحدهم موجودا لأجلها بشكل ثابت وموثوق لتعلمت أن تقدر نفسها وأن تعبر عن مشاعرها وأن تصر على غضبها كلما غزا أحدهم حدودها الجسدية أو النفسية. لو أنها عاشت تلك الحياة هل كانت لتظل حية؟